هاي من بعد البارح ما وقعت في الأكاديمي، صار لازم أعمل عملية بسيطة كتير، فلا تعتلوا هم. ووصلتني محبتكم من ال social media، merci كتير لأنكم عم تسألوا علي، وبعد العملية أكيد رح طمنكم.